السلام عليكم. معكم محمد طه شمشم. جو سوي ديريكتور ديال المعلومات في واحد المجموعة مغربية. الوغ مهندس اعلاميات في التكوين ديالي، اي بغيت نبدا لا فيديو ان تي بو لا باسيون ديالي اللي هي toute la partie informatique. فوالا ندوز حياتي هنايا. اي بي هاد الفيديو هادي كنصايبها كتيمونياج و رسالة مودة وشكر الناس اللي سهروا على زد ار تريدين. زد ار تريدين عرفتها اترافيغ سي حمزة الزريمق، ان امي دو لونغ دات اللي كيعرف بانني انا تريدر متداول اماتور دوبي واحد 4 ans. عرفت التداول عن طريق التداول الآلي بحكم المهنة ديالي، وصيبت نقولوا واحد مئات من لي روبو ديال التريدين، ومن تما بديت كنعرف الاستراتيجيات ديال المتداولين اللي كانوا زبناء ديالي في لابارتي ديال لو ديفلوبمون او البرمجه. هاد الدخول ديالي للميدان ديال التريدين وهادشي كنقول لكم صافي 4 سنين. الوغ هاد الدخول ديالي بهاد الطريقه هاد الميدان ديال التريدين كان فيه واحد لو فوبا او واحد الخطوه غلطه اللي خلاتني كنفكر بحال بزاف ديال الناس بان التريدين خص اون استراتيجي تكون رابحه او بليزيور استراتيجي يكونوا رابحين، استراتيجيات وراك غدير لاباس. من بعد بزاف ديال لي زيشاك اتجهت للدورات التكوينيه، خديت منهم بزاف، منهم دورات اللي الثمن ديالهم فات $5000 امريكي. الى جيت نجمع كاع داكشي اللي حطيت في هذا الميدان هذا غادي نكون وصلت تقريبا واحد $30,000 امريكي. انا ماشي لاباس عليا، ما تخيلوش بانني لاباس عليا وهادي، ولكن الولع ديالي بالمجال هذه اول حاجه. و سورتو انني بغيت ندير شي حاجه اللي خارجه من المجال ديال المعلومات. هادشي اللي خلاني انتريسي بزاف بالمجال ديال التريدين. الحمد لله جاو وليدات، جاو سميتو، كان خص واحد المهنه اللي نقدر نديرها وندوز الوقت اكثر مع العائله ديالي ومع الاطفال ديالي. بكل يعني باغازار بالصدفه تكلمت مع سي حمزه وجيتي دون ان مورال شويه مايل لا ديبريم، الكآبه، لان حتى شي حاجه ما خدمات، حتى شي حاجه ما تخدم. وصلت في لي فورماسيون ديالي لشي حويجات بحال التحليل الفلكي وتحليل علم الارقام وبزاف الحويجات اللي زعما تري بوسي، ولكن في الاخر ملي كتجي تشوف كتلقى بان حتى شي حاجه ما خدمات. الوغ الحمد لله سي حمزه ما ردنيش، اي جو لو ريميرسي، كنشكرو بزاف، لان كانت واحد لحظه من هذوك اللحظات اللي الله سبحانه وتعالى كيسر لك في واحد الحاجه او كيفتح لك واحد الباب بدون ما تفكر، بدون ما سميتو، لا هو فكر بزاف ولا انا فكرت بزاف. اي دخلت في لا برومو الثانيه ديال زد ار اكاديمي. اللي وقع من بعد هو بديت لا فورماسيون، اون فورماسيون كي دور فيها واحد شهر ونص تقريبا.
اش غادي نقول لكم بدون ما ندخل بزاف في لي ديتاي. الحويجات اللي شفتهم في هاد لا فورماسيون ما شفتهمش بزاف ديال لي فورماسيون اخرين اللي كيسوا 10 الخطرات الثمن ديال هاد لا فورماسيون هادي. اولا فورماسيون كتبدا معاك من الصفر. هاد القضيه هذه كانت مديرونجياني في الاول. علاش كنقول وانا عارف بزاف الحويجات غادي يبداو يشرحوا لي اشنو هي منصه، شنو هو الفوركس، شنو هو هادي. الحاجه كانت في الاول مبرسطاني. والحاجه الثانيه هي انني كانت ديما عندي الفكره ديال انني غادي ننجح في هذا المجال هذا بلا ما نحتاج شي واحد يعني يدخل في كل ما هو نفسي ولا ينصحني بشي حوايج ايموسيونيل ولا كيك شوز كوم سا، يعني شي حاجه نفسيه عاطفيه كيفاش تخدم على هادشي. كنت كنقول انا غير تخربيق انا قاد به. مني دخلت لا فورماسيون لقيت بان بزاف الحوايج في لا باز اللي كنت انايا حاضرهم ما كنعرفهمش. زعما باش نكون صريح مع نفسي وصريح معكم، لقيت بان بزاف الحوايج ما عرفهمش، ما على باليش، ما في خباريش. اكتشفت اشنا هو الكوتشين والعمل على الجانب النفسي ديال الشخصيه اللي ما كنتش كنعير اهتمام. وبداو الكلمات ديال لا فورماسيون ديال ليكيب ديال ليكيب دي زد ار تريدين كيهبطوا بحال المطرقه في الودنين ديالي وكيتكرافاو في الدماغ ديالي. هاد الحاجه هذه ما لقيتهاش بزاف ديال لي فورماسيون اخرين، لان كيجي كيبدا معاه كيصون فو ما كيفكر هو كاع شنو هو النيفو ديال الناس اللي عنده ولا شي حاجه. المهم عنده هو يكمل لو كور ديالو، يكمل لا فورماسيون ديالو. في وسط لا فورماسيون كانوا معايا ناس اللي عمرهم ما شافوا شي حاجه سميتها التداول، وكانوا معايا ناس اللي بحالي عندهم واحد عدد ديال السنين في التداول. ولا سيمبيوز كيفاش تجمعات هذيك لا بروموسيون تجمعوا الافكار. من هنا كنوجه تحيه لسي ياسير اللي كان هو لو فورماتور ديال لا بارتي تكنيك، كيفاش كان كيوفق ما بين الشرح الناس اللي يلاه بادين مع الناس اللي ديجا عارفين، بلا ما يهز النيفو بزاف للناس اللي يلاه بادين، وبلا ما يخلي الناس اللي بادين من شحال هادي يحسوا بالملل. حاجه صعيبه وكنشكروا عليها بزاف وكنحييه. ما بين الحويجات اللي كاينين في هاد لا فورماسيون ما لقيتهمش عاوتاني في انفورماسيون اخرى، هي ان الفورماسيون متكامله. يعني كتبدا من لا باز كتفهم بعدا لاش باغي توصل واشنو الحوايج، يعني كطرح اسئله على نفسك شنو هما الحوايج اللي غادي يخليوك توصل لهذيك القضيه اللي انت غادي ليها، واشنو هما الحوايج اللي غادي يكونوا عقبه في طريقك، وكيخليك تاخذ القرار مع نفسك واش انت باغي تمشي في هذا المجال ديال التداول، واش غادي تقدر تمشي في المجال ديال التداول. والا ما كنتيش غادي تقدر تمشي في المجال ديال التداول كاينين دي ديبوشي اخرين اللي قراب من المجال. باغ لا سويت كدوز سيغتان اليمون تكنيك اللي انت في الاول كنتي كدوز عليهم مرور الكرام، تحليل الشموع، توسكي برايس اكشن، هادشي كنا كندوزو عليه مرور الكرام. وكتسمع دائما بان البرايس اكشن او تحليل ديال الشموع شي حاجه بات لي المارشي ما بقاش كيحترمها، ما بقاش يعني ما بقاش كتوكل الخبز بالعربيه. وكتلقى بان راه لا باز ديال لو مارشي راه هو تحليل الشموع، هو النماذج السعريه، وهذوك الحوايج اللي انت ما كنتيش كترد لهم البال راه هما لا باز ديال الشارت اللي انت راك خدام عليه. اول حاجه او يعني الشرط الاول اللي كان في لا فورماسيون هو انك تنسى كاع هذاك الشيء اللي كنتي قدرتي تعلمتي قبل وتبدا من جديد بوغ ادوبتي او لا تدخل بصفه كامله وسط من البرنامج الاكاديمي ديال زد ار تريدين. هاد القضيه هذه كانت صعيبه شويه عليا انا شخصيا، لكن مع الوقت بدا كيبان لي بان ايزون ريزون، عندهم الحق. الطريقه باش تعلمت كنقول انا راه جاي من المدرسه الفلانيه ولا من المدرسه الفلانيه، لقيت راسي بان راه ما عندي لا مدرسه لا والو في الحقيقه، بانني واخد دي بريد
يعني مقطع شويه من هنا ومقطع شويه من هنا ومقطع شويه من هنا، وكنقول بانني عندي طريقه ديال التداول، الوغ ما كانش عندي طريقه في الحقيقه. عرفت شنو هو الفرق ما بين استراتيجيه، وبان الاستراتيجيه راه كتجي في لابارتي الاخرى، لان كاين بزاف الحوايج خصك ديرهم قبل عاد باش توصل لهذيك الاستراتيجيه، وبان كل واحد ولا استراتيجي ديالو، كل واحد كيفاش غادي يتعامل مع لو مارشي. كاين واحد الجانب اخر اللي في بزاف ديال لي فورماسيون ما شفتوش، هو ان لا فورماسيون كتبدا وكتسالي و كيبدا يمشي هذاك اللقاء مع لو فورماتور او لو كونتاكت مع داك السيد اللي داير لك لا فورماسيون او ليكيب اللي دارت لك لا فورماسيون، اي باقي ما كاين لا نتائج لا والو. وحتى كدوز عليك واحد، حيت في الاول كتقول بان المشكل فيا انا اللي باقي ما بديتش، انا اللي باقي ما ولفت، ما تعلمتش، ما ابليكيتش. كدوز واحد 3 موا ولا 4 موا كتلقى راسك راك ما تعلمتي حتى شي حاجه، وبان داكشي راه ما نافعش كاع. مع زد اير تريدين بداو النتائج كيبانوا من لي دو بروميير سيمين ديال لا فورماسيون، اي كانوا دي كونديسيون ديال انك ما تدخلش في الغيال، تمشي بشويه، ما تدخلش سميتو ميم لا بارتي ديمو ما تدخلش ليها في الاول ايتو، ولكن بحكم بانني كنت ديجا كنتداول ديجا داخل وسط من المعمعه كما كيقولوا، بديت كنابليكي ديريكتومون لي كونساي. اي دي فوا كنلقى دي تريد اللي انا الاناليز ديالي غادا في لو سونس شراء مثلا، وفي الحوايج اللي كنتعلمهم او فور ا ميزور كيبان لي بانها بيع. اي بداو النتائج كيبانوا من لي دو بروميير سيمين. هادشي اللي شجعني انني نزيد نواصل ونكون امبليكي في لا فورماسيون. الحمد لله زعما النتيجه يعني خارجه على كل وصف او تعريف، كاع تقدروا تشوفوها. انا جوي لاجوتي في لا فيديو. اشنو غادي نقول لكم مازال ما بين الحوايج اللي شفت عاوتاني في لا فورماسيون هذه و دوطر فورماسيون اللي encore plus cher، هو ان الطريقه الاكاديميه كاينه، البرنامج يعني اكاديمي كاين، يعني كتاخذ من كاع العلوم اللي انت محتاجها بطريقه مبسطه وسهله، وكتركب بشويه بشويه التكوين ديال هذاك العقليه ديال التريدر. وسي حمزه ديما كيقول واحد الكلمه ديال التداول العقليه ماشي استراتيجيه. اي جوست بور لانيكدوت، الكلمه هذه كتجينا حنايا بانها كلمه يعني هضره، كلمه زوينه في الهضره وصافي. اي واحد النهار ما حسيتش براسي وسط من لا فورماسيون في لو موديول 8 جو بونس دو لا فورماسيون خدامين كان في الشرح وداك الشيء. واحد اللحظه وانا نكتبها انا بطريقه بلا وعي، كتبتها انا في الشات ديال لا فورماسيون بان هذه راه هي العقليه. ايش ما فهمت بان فريمون التداول راه عقليه ماشي استراتيجيه. على العموم باش لا فيديو ديالي تكون قصيره ويقدر اي واحد يشوفها، كنصحكم بزاف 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 اذا كنتو متداولين جدد يعني او لا يلا غادي تدخلوا، يعني يلا غادي تدخلوا لهذا الدومين هذا. سي اون فورماسيون اللي غادي تعطيكم لي باز كوريكت صحاح، بلا استراتيجيه النمر المقنع وداك الشيء. اي للناس اللي ديجا بادين في التداول واللي لقاو دي بروبليم بحالي انايا، دي بروبليم ديال انهم بداو بحويجات غالطين او بداو من الاخر او بداو من الوسط وما شدوش لاباز، ما عطاوهاش الاهميه ديالها، كنصحكم بزاف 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 انكم تدخلوا لهاد لا فورماسيون هذه. السعر ديالها من بعد ما درت لا فورماسيون السعر ديالها ديريزوار، يعني فريمون حشومه. انا في الاخر حشمت انني ندفع هذاك السعر. الحمد لله
لا بريزونس ديال ليكيب و سوبور، يعني ايكيب ديال ديجا 8 ديال الناس ماشي سهله. لا بريزونس ديالهم يعني ضروري غتلقى شي واحد اون فاس اللي غادي يهضر معاه. كاينين دي زيكيب دو سوبور، كاين الفورماتور على لا بارتي بسيكولوجيك، على يعني النفسي والتحليل الاساسي، الفورماتور ديال التحليل التقني. من بعد كتاخذ كاينه اون بيتيت كومبيتيسيون، منافسه ما بين الناس اللي داخلين لا فورماسيون. كاين دي جروب دو تشات دو بارطاج اللي غادي تشوف من بعد مع الناس اللي كانوا معاك ومع لو فورماتور الاناليز. كاين دو تريدين لايف، تداول يعني بالمباشر، يعني ماشي هضره وبلا بلا وصافي، تداول بالمباشر، صفقات بالمباشر، كتشوف كل شيء على عينيك. غادي تشوف اشنو هي طريقه العمل لي بروفيسيونيل، كيفاش ان الشاب ما يكونش قوه الزواق وقوه المؤشرات وداكشي. للعلم لا فورماسيون ما فيهاش مؤشرات، هذا يبين لكم لو نيفو دو ميتريز، يعني الدرجه ديال التمكن من المجال. كنتمنى كلشي الناس اللي كانوا معايا في لا فورماسيون يتوفقوا، الحمد لله راه النتائج ديالهم زوينين ديجا. كنتمنى الناس الجدد اللي غادي يشوفوا لا فيديو ديالي او غادي يعرفوا زاد اير تريدين انهم يفرونشيسيو لو با ويمشيو للانفورماسيون ديال الناس اللي ما غاديش يبقاو غير يزيدوا يدخلوا لهم شي حويجات في الدماغ اللي ماشي هما هذوك. كنتمنى التوفيق للجميع في هذا المجال، لانه فريمون مجال ديال المستقبل، ونتمنى لنا الخير ان شاء الله بهذا البارطاج هذا. بون شانس ا توس، ميرسي بوكو.